أنا بعرف شو اللي صار معه. رحت جيب لها عصير بارد لراني، وفوراً لافي لحقتني وعطتها العصير قبلي. ومن وقت ما شربتها وهي بهالحالة هي. وأساساً لافي هي ما بتحبها لراني أبداً. أنتي مجنونة شي؟ أنتي فيكي مخ يا مينو؟ راجا، أنا ما عملت شي، أنا ببساطة أعطيتها عصير. طيب لكن تعالي معي لشوف. أنا بس رحت أعطيها عصير لحتى تروح. لحظة راجا، راجا استنى شوي. حركي. راجا روق واسمعني شوي. راجا أنت جنيت ولا شو؟ شو عم تعمل؟ وجعتني. شمي هي لشوف. يلا قوليلي شو هاد؟ ليش ساكتة؟ راجا ما بعرف شو هي الريحة، أنا رحت أخذت العصير من الخادمة وما بعرف شو كان في بقلبه. ليش لحتى أكذب وليش مانك مصدقني؟ أنا مستحيل أعمل هيك، كيف بدي أغلط هيك غلطة؟ جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.